فقط طرحنا ما يحدث في ميانمار، التهجير والتشييد أغلبهم من البوذيين. هذا ومسألة كما تحدث أستاذ محمود، ليس هناك أي جنسية لهم. عندما حاولت حتى الحكومة أن تعطيهم ورقة اعتراف أو مواطنة، قامت القيامة هناك. أستاذ محمود، ما يحدث في ميانمار هل نعزيه إلى بأنها لعبة سياسية تطال هذا البلد الذي كما تحدثت لا يسمع عنه الكثير؟ اللعبة السياسية تتدخل، وحتى الولايات المتحدة لها يد في هذا الموضوع مما يحدث، وأيضا التواطؤ مع الحكومة البرمية من أجل تشريد ومن أجل هذه الأوضاع العنف التي تحدث هناك. هو المشكلة أن المجتمع الدولي وخاصة الإدارة الأمريكية لا تتحرك إلا إذا كان هناك مساس مباشر بمصالحها. عندما أثيرت قضية أونغ سان سوتشي المعارضة المشهورة الحاصلة على جائزة نوبل، كانت هناك ما يشبه الحرب الباردة بين المعسكر الذي ترأسه الصين والمعسكر الذي ترأسه الإدارة الأمريكية، ومن ثم أخذت قضية أونغ سان سوتشي مع أنها قضية يعني حقوق إنسان وتعرض للإقامة الجبرية وعدم إتاحة الممارسة الديمقراطية لها ولحزبها. استغل الإعلام الأمريكي وللأسف الشديد من خلفه الإعلام العالمي وإعلامنا نحن هذا الغائب دائما إلا عندما يحضر فقط، يتم تحضيره فقط بواسطة الأمريكان والصهاينة. عندما أثيرت هذه القضية أخذت مدى واسعا جدا في وسائل الإعلام، وكانت تحتل كل شاشات الدنيا ومنشطات الجرائد بما فيها الجرائد الرسمية المصرية. أما قضية المسلمين لأنها لا الآن هناك ما يشبه شهر العسل أو هناك قضايا أخرى أكثر أهمية بين الصين وأمريكا، فإن هذه القضية لم تخرج إلى العلن ولم يتم تداولها حتى بخجل. المشكلة في مسلمي ميانمار أن هذه الدولة محمية من الصين نظرا لوجود مصالح وانتمائها إلى المعسكر الاشتراكي الذي تقوده الصين وروسيا، ولا يوجد أبدا أي منظمات دولية تعمل هناك. أريد فقط أن أشير إلى أن منظمة المؤتمر الإسلامي واتحاد الأطباء العرب لجنة الإغاثة فيه تحديدا حاولوا إيصال مساعدات أو التدخل بشكل أو بآخر في هذا الموضوع، ولكن لم يجدوا أي أسلوب للتعامل مع الموقف، لم يجدوا أصلا أي وسيلة سواء للدخول أو للتواصل، لأنه لا يعني توجد. الحكومة هناك في بورما تمنعهم من الدخول أو التواصل؟ الحكومة تمنع أي شيء حتى نفسها المقيم. أيضا نرى بأن هناك تصريحات لحركة طالبان باكستان بأنها إذا لم تتوقف الحكومة ويتوقف البوذيين عما يحدث في ميانمار سيكون لهم تدخل ومهاجمات وأعمال انتحارية هناك. لا، أنا أتصور أن هذا التصريح هو للاستهلاك الإعلامي فقط، يعني لا توجد وسيلة لدخول أصلا مقاتلين من طالبان إلى هذه الدولة الحديدية التي تخضع لنظام عسكري هو الأشد يمكن قسوة في العالم. يعني مثل هذه الأنظمة انتهت في العالم كله إلا في ميانمار أو دولة أو اثنتين آخرين منهم كوريا الشمالية مثلا، أو يعني هذه الدولة دولة منعزلة جدا